انا على بالكم نهار كنت نجوز l'armée في ال secteur militaire، راك تشوفوا هذه، كان حكم واحد بال DRS معانا في الامن العسكري يبيع الدخان والحال. المهم رانا في الدلالة تاع الاغواط، الدلالة الله يبارك ما شاء الله. لا غير دلالة تاع الاغواط ما شاء الله. راني حاسب روحي راني في بودي ولا في بومعطي بومعطي. لا راه عندهم دلالة، عندهم دلالة شابة. الدلالة أنا نحب ندور في الدلالة. والله الله يبارك يا أخي. من هي يا عندهم دلالة كيما حنايا كيما عندنا. شوف الحج هذا بالحريق، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله الله يبارك. ها والله غير راني حاسب روحي راني في بومعطي. دوك نسقسي الحاج، لا الحاج تعرف بومعطي وين جاية؟ بومعطي ما تعرفهاش؟ بومعطي عندها دلالة كيما هكذا في الحراش. قلت راني حاسب روحي راني في بومعطي ندور. ما يعرفش بومعطي. والله غير عندهم الدلالة ما شاء الله. هذه الطلعية تاع ال secteur. هذه هي الطلعية تاع ال secteur. والله هذه كان حكم واحد بال DRS، ما نعرفك انا معاه، كانوا متابعين الامن العسكري ال DRS. والله غير عندهم دلالة يعني ما شاء الله. دلالة راني حاس روحي راني في بوماطي بوماطي بودواو. même دلالة تاع بودواو مليحة، فيها بزاف الخناتش والخنتوشات. ها والحالة كامل بالقشاشب. أنا راني داير bonnet، والله راني داير bonnet، البارح ما كنتش دايرو بصح اليوم درتو. البرد، هو البرد، والله راني داير bonnet. البرد، لا غالب. هنا الأكثرية راهم بال capuchon، الأكثرية بال capuchon. ها هي دلالة تاع الغوط. ها جماعة، ها الفخار، ها الفخار. تعرفوا هاد البلاصة هادي واش يسموها؟ هذه راك في centre-ville، راك في قلب مدينة الأغواط، راك في قلبها وسط. يسموها رحبة الزيتون، ساحة رحبة الزيتون. وهذه الداخل يسموها حديقة. هذه هذه يسموها حديقة. هذه نهار كنت نجوز l'armée في ال secteur militaire، كنت نجو ريحونة، كنت نجي نضربها قاعدة هنا مع قهوة وتاي بصح الدخلة تاعها من هنا. هاي الدخلة تاعها، هاي الدخلة تاعها، هاي الدخلة. هاي حديقة، حديقة ما شاء الله. وعلى بالكم كان واحد معانا كان تبع ال secteur militaire DRS، الامن العسكري DRS، راني شايفو كان يضرب كاسكيطة هكذا وفي ستاجين وسروال، يبيع لاتاي هنا، يبيع لاتاي، يظل يدور هنا يبيع لاتاي تبع ال DRS. صح كاينه منها، هاو هذا يخدموا في ال DRS. ماشي يشبهها. هذا شفته البارح، هو هذا. صح واش كنت نقول. والله. ها شوف واحد قطوطه بش. ها شفت قطوطه كيف دايرين. ها والله راه حديقة ما شاء الله، والله غير الحديقة معمرة بالقطوطة. ها والله غير ما شاء الله. ها حديقة الله يبارك. ها ودايرين لهم حتى وين يقعدوا. ها بليصة لهيه، بليصة لهيه، بليصة هنا، شغل fauteuil. ها دايرين حتى وين ال chantrage الدومي الضامة. ها هاي والله ها حديقة شابة. هذه يسموها واش يسموها؟ شوف المدفع، شوف المدفع، شوف المدفع، شوف. السلام عليكم. اسمع قول لي هذه البلاصة هذه واش يسموها؟ جنان بصح يسموها رحبة الزيتون. الزيتون، رحبة الزيتون. الزيتون. شوف الشيوخ ما شاء الله راهم مع الكارطة، مع بوكير، ها والله قاعدة مليحة. ها يا ربي يعاونكم. والله غير هنا تشوف واحد القطوطة شوف كيف دايرين، شوف بش شفت القط كيف داير. ها والله غير ها شوف كيف دايرين. ها ماشي كيما تاوعنا. ها والله غير ها والله غير قطوطة. ها ما يشبوش القطوطة تاوعنا، هايلين هادو. صح قطوطة تقدر تربيه، ها تقدر تربيه في الدار. كي تخزر فيه هكذا، كي تخزر فيه هكذا يزيد فيك النص. شباب هكذا ببون الله يبارك ما شاء الله. ها والله غير ها معمرة بقطوطة بصح ما نعرف مساكن راهم يتهلاو فيهم. ها هو الجن الكحل. ما نعرف راهم يتهلاو فيهم ولا. ها.